يلا يلا بسرعة، تشلبت، شنو السالفة؟ على كيفك عمي، شنو السالفة؟ على كيفك. قبل على القرية، روح. عمي السلابة بالطريق، يلا. يمه بس يلا. من جماعة السلابة ذولا يا يبون يجيبون. تمشي، يلا اشوف شنو التالية وياك. وبعدين وين السلابة؟ ما اشوف هنا شولة ملحة، وين الطوشو هنا؟ ها شنو بويا؟ شنو السالفة؟ شحدوا بالشبع حرق النار؟ وين الطوشو هنا؟ الله يخلي لك عائلتك. شنو هاي؟ الله يخلي لك والدك. الله يزيدك، الله يخلي لك. الله يوفقك، الله ينصرك ان شاء الله. مساعدة مساعدة، الله يعطيك العافية بعد مساعدة. رحم الله بعد عمتك، تعال شوف اليتامى عندنا بالحوش. ايش لا وديش عمي، ما عندي فليش، هذه فليش انا. ليش عمي ليش؟ ولك شنو عم تاخذي مرة عقلك؟ ولك تعال ليش؟ مساعدة. شنو هاي؟ بيت عامر حجي. ألف عافية. أنا هذا ما أكله. ها؟ جا شو يجيبوا تفتح؟ طليان؟ شكلي انتي. وشكلي؟ انا مو جوعانة. وشكلي فشلتينا، خزتينا قبل وادم وادم من نال تمه. اكلي. اكلي. أكلي. تاكلي بعد عبدك، اكلي. يمو شنو هاي السالفة؟ يا يابا شوف له حل قباه. عافية. يمكن راح اسوي. انا هذا ما راح اكله. ما عندكم همبرجر، فلافل، ترتيبات، كل شيء عندكم؟ ماكو منا منا؟ كل شيء عندنا خير من الله. اجيب لك كباب؟ اي كباب. دفر كباب لعمك جوز وداري بالعباشات على السريع بوجدك. زين هذا لك اللي جبتوه شنو؟ هذا باتشم المطايب. شو احنا ما عندنا باتشم المطايب، شلون تسوونه؟ ما تعلم الطريقة مالتها بروحها لك. هسه اقول لك شلون تسويها الباتشة، هسه اقول لك افهمك الطريقة. ايش جيب البطن راسه؟ شات ما ادري على قبله. لا عمي، احنا هنا نقصه قص، يطفر دم علينا نحسه بالقصة حاس، وبعدين نحسه بالطاوة، بعدين نضيف وياه ملح. ما تسلقوه؟ لا عمي، السلق عندنا حرام. يلا شنو هذا؟ ملح كل زايد هذا، شنو السالفة؟ مو ضبي زايدة. لا عمي، نجيب الليمون من الشجرة ونعصرها على الباتشة مالت المطاية وتصير لك ذيك المرورة. ماي مرمر. لا لا رابنجة ما ذبوه يا مورا، مو حجي؟ اي والله عمي انت تفتن، صرت بروفيسور. ها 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 ها، والله والديك على المصلحة. قل لي عمي ما ينحط له نوم البصرة على السريع. اي نوم البصرة. لا عمي لا، لا نوم البصرة ولا تخربطون، ترى جيبون الليمون وتعصرون العصر. انتم حمسوا خلصوا تكثرون عليه الملح بس. ها دير بالك يصعد عندك الضغط، خذ لك حباية الأوربين مثلي، وحتى ما ياخذوا لك العاش مثلي. هيك السالفة. بيت عامر ان شاء الله، مشكورين على الغداء، ما قصرتوا رحم الله والديكم، راح يصير بينا صفنة زينة. شكرا جزيلا. عجي شنو هسه هاي؟ ولك التسجيل مال الرعاية سادينه والموظفين فلتوا وضربوا الواد بوري، هاي السالفة بدي اقول لك بيها. ابرع جدك تقدر تسوي لنا حلول؟ يلا على السريع. حكاية باكر ان شاء الله من غبشه تجيبون معاملاتكم ماكو وتقدمونها على هذا الشباك. كاملة مكملة، بطاقة السكن اقول لك والجنسية. حبوبتك معاملتي بها نقص، بس شغله صغيرة، بس بطاقة السكن وحده ضايعة من عندي. لا ها هي شلون يعرفون مكانك حجي؟ شنو النقص عند الحجي؟ ما تشوف لنا واسطه بروح خالتك، دبرنا منا منا كان ضل احنا بدون رعاية اجتماعية. حسبان انا هاي مو دام الرعاية خلاص. الاجتماعية لو وزير رعاية ما يدري بي انا عندي ستون اشتغل 5 اشهر صار طبقت كل حجي. شيء ماكو، من تاني الاجتماع يجون ماكو. رحم الله والديك، شوف عندك شارة. صدق كذب. رحم الله، الله يستر لك. رجع هذا اليوم الصباح الاكشر اللي انا ولا هاي اخلفوك. ورطة، هاي يلا ورطة. معود طالب من ماكو سيارات من هنا ولا العلاوي، تبون شو وين ما بالزباله. كان. ترى ذاك اليوم لقيت معاملتي مشهورة بالحاويه مكتوب عليها اسمي، كانت تبون تاخذونها منا وتذونها بالزباين. هاي شو ورطة هاي؟ دبقت اسكت. هاي شنو ورطة؟ ايش بيك حجي؟ ايش بيك تدبقت علينا؟ ها صدق شنو بتخبط؟ لا بعد يريد يطلع بطاقة سكن بالمشمش.